Salam, مرحبا بكم في notre chaîne YouTube Wise Women et dans cette nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم راح تكون تاني فيديو في سلسلة تجارتي ماي بيزنس اللي راح نشوف في هاد لا فيديو كيفية التحقق من فكرة مشروعنا. خليكم معايا. الفيديو تاع اليوم راح نشوفوا كيفاش نتحققوا من فكرة مشروعنا. كنا شفنا في الفيديو السابقة كيفاش نقدروا نجيبوا افكار لمشاريعنا. قلنا باش نجيبوا افكار لمشاريعنا عندنا دو ميثود. لا بروميير ميثود اللي نجيبوها من المحيط تاعنا، اي لا دوزيام راح نجيبوها عن الطريقه التحليليه. يعني في الطريقه الاولى راح نسقسوا الناس ونحوسوا على لو برودوي، اونسويت نحوسوا على الشريحه اللي نسوقوا لهم هاد لو برودوي. باغ كونطخ في لا دوزيام ميثود قلنا انه نحوسوا على الشريحه، ومن هذيك الشريحه راح نخرجوا لي برودوي ونخرجوا افكار المشاريع ديالنا. اليوم راح نشوفوا كيفاش نتحققوا منها. بعد ما كنا كتبنا هذيك لا ليست اللي تتكون من قائمتين، كنا جبنا القائمه الاولى من لا ميثود الاولى والقائمه الدوزيام من لا ميثود الدوزيام. اليوم راح نشوفوا كيفاش نتحققوا منها. الان تروحوا تفتحوا هذيك الورقه اللي قلت لكم اطويها وخلوها على جنب باش نبداو نتحققوا منها. اول شيء، كل فكره تستغربوها وتقولوا انا علاش كتبتها وكيف جاتني ليدي باش نكتبها، ما عليك غير تشطبها لانه هذه ماشي حتليق بك. ثانيا، كل فكره عندها علاقه مع الطيران ولا مع السياحه ولا مع حجز التذاكر ولا مع الفندقه، كذلك امحيها. راح تقولوا علاش نمحو فكره كيما هذه وهي فكره حقا فكره مربحه وراح نخرجوا بها بنتيجه ويعني مشروع يمشي ايتو. راح نقول لكم انه هذا النوع نتاع المشاريع راح ياخذ لكم كاش بزاف، وراح التسويق تاعو راح ياخذ مبلغ كبير. يعني باش نجو الواحد في حياته ما دخل في عالم التجاره وفي عالم البيزنس ويجي مباشره يدخل في تيب كيما هذا تاع لي بروجي، سي ديفيسيل كوميم. ومام راح يستهلك بزاف النقود. يعني كان يقدر يخدم بهم شي واحد اخر لما يديفلوبا بيان في التجاره ويعرف كامل المداخيل والمخارج تاع التجاره، يقدر يولي ويدير هاد لو. ثانيا، كل فكره ولا كل مشروع عنده علاقه مع الاكسسوارات النسائيه ولا الالبسه النسائيه ولا الاحذيه النسائيه. كذلك راح نحذفوا هذا المشروع لانه السوق الجزائري الان تعمر بالنوعيه هذه، وهادو اصلا لي مارك جدد اللي خرجوا هما سلعتهم ما تتباع لهمش، ونزيدوا حنا نجو ندخلوا ماركه ولا علامه جديده. ونقدر نقول لكم انه المنافسه كبيره. يعني اذا كنت انت ناوي ولا انت ناويه تخدمي ماركات البسه نسائيه وراح تروحي بها لبعيد، هذه راح تستهلك لك كاش كبير ونقود كبيره، لانه نشوفوا المنافسه جد كبيره انه باش نلحقوا ماركات عالميه من المستحيل. لكن باش تقولي انه انا نخدمها باش كيفاش نقولوا ندخل نقود يوميا، نقول لك معليش تقدر تحليها. لكن باش نقول لكم تروحوا بها لبعيد وتوصلوا بها لبعيد، لا، راح تستهلك لكم كاش كبير وتسويقها كبير وصعب كذلك. اوكي، ما حذفتوا كل الافكار اللي تستغربوها وتشوفوها ما تليقش بكم، وماشي ما تليقش بكم يعني تستغربوها تقولوا انا علاش درتها. قلنا تمحوها بعد ما تمحوا تاع الطيران والفندقه والسياح الى اخره. وكذلك تشطبوا كل حاجه عندها علاقه مع النساء. ماشي كل حاجه عندها علاقه مع النساء، لكن خاصه الماركات تاع الالبسه ايتو هادو نحذفوهم. قلنا بعد ما تقوموا بحذفهم كامل راح تتشكل لكم قائمه بزاف صغيره، المينيموم تاعها 3 افكار والماكسيموم تاعها 8 افكار. دوك نتوما واش راح ديروا بهاد الافكار؟ كل فكره سوا كانت 3 ولا 4 ولا 5 ولا 8 تكتبوها في ورقه وحدها. كل فكره نكتبوها في ورقه وحدها. اوكي، وكل ورقه راح نكتبوا تحتها 3 اسئله. السؤال الاول، كم منافس يعمل بنفس الفكره هذه في السوق المحلي؟ السؤال الثاني، انا الفكره اللي راح نخدمها ولا درت هذا لو بروجي هذا، فاش البروجي تاعي راح يختلف على لي زوتر بروجي والمنافسين الاخرين؟ تروازيام كيستيون هي كيفاش يشوف السوق المحلي، يعني كيما احنا السوق الجزائري، الفكره هذه واسكو يتقبلها. راح نشرح لكم وحده بوحده. concernant لا بروميير كيستيون، كم منافس يعمل بالفكره تاعي؟ لازم نحسبوهم. زعما قال انا راح نحل اوزين سبيسيال اللي يخدم لي بسكوي ولي غاتو، لازم نكتب شحال عندي من منافس. قال عندي هذا وهذا وهذا وهذا، وكل منافس راح ندرسو مليح
فاش فوق، كيفاش الناس يشوفوا هذا المنافس، وكيفاش اسكو سلعته تتباع ولا ما تتباعش، ونقرا التاريخ تاع هذا المنافس، كيفاش بداو، باش بداو، شنو المنتجات اللي دارهم، وشنو هما المنتجات اللي مشاولو واللي ما مشاولوش. هذه النقطة الثانية. السؤال الثاني، انا الفكره تاعي قلنا باغ اكزومبل انت راح تخدم دي بسكوي اوكي زعما كيما بيمو ايتو، انا كي نروح حنخدم هذه الفكره، عندي بزاف منافسين، الفكره هذه اللي حنديرها فاش تختلف؟ ما نقولش انه زعما باغ اكزومبل ندو شركه بيمو هي شركه عريقه يعني وقديمه بزاف في لو مارشي، نقولوا يدوها لي نو، ما نقولوش تدوها لي باسكو قديمه، يعني هي صح كيفاش نقولوا الاولويه للاقدميه، لكن دائما نقولوا ونعاودوا الفرق هو اللي يصنع الفرق. يعني اذا كان هما عندهم 100 سنه في لو مارشي، انت بالك عندك اون سيمين ولا ان موا، لو كان دير فكره صغيره وتصنع فرق صغير عليهم، راح تصنع هذاك الفارق الكبير وراح تولي متقدم عليهم ب100 سنه. اوكي، دونك ما تقولوش هذا قديم عليا وهذا جديد عليا، نو، ما كاش قديم وما كاش جديد. هذه الحاجه الثانيه. الحاجة الثالثة، كيفاش يتقبل السوق سيتادير كيفاش الشريحة اللي راح نبيع لها المنتج، كيفاش لو مارشي الجيريان راهو يشوف الفكرة انه نخدم لي غاتو لي بسكوي، اسكو يمشوا اسكو ما يمشوش، اسكو يعرفوا ديجا هاد ليدي في بلادنا ولا ما يعرفوهاش، اسكو هذه حاجة جديدة عليهم واسكو يدفعوا فيها دراهم. وهنا تقدر تسقسي الناس، هنا تقدر دير تربص اراء، قال يا ناس انا حاب ندير سو بروجي، اسكو انت تقدر تدفع هذا الثمن مقابل هاد لو برودوي ولا لا. هنا راح يساعدك انه تدي فكره شامله على لو بروجي ديالك. وين راح تجاوب على هاد الاسئله؟ عندك جوجل، عندك في لي جروب تاع فيسبوك، عندك سور يوتيوب، راح تحوس تلقى وقالت تسقسي الناس اللي يخدموا في هذيك الميادين والمجالات، راح يجاوبوك اكيد. يعني هاد الاسئله اذا قدرت كل هذيك المشاريع تحصلت عليها في الاخير راح تجاوب عليها، وتجاوب على هاد 3 اسئله راح تتشكل لك فكره. وهنا نقدروا نقولوا في هذه النقطة إذا جاوبت هذه الأسئلة أنت راح تعرف وشنو هو المشروع المناسب والملائم لك، كو سوا على مستوى الراس مال، كو سوا الانتاجيه انت واش تخدم واش تمد واش تقدر، لانه كاين ناس يديروا دي بروجي كبار بصح ما يحبوش هذاك التب وما يحبوش يكسروا راسهم. دونك هنا كي انت تريبوندي على هاد لي 3 كيسيون تعرف انت كي راح تبدا وين راك، اسواك مع لي ديبي ولا راك في لافان اي انسي دو سويت. معناتها لازم عليك تكتب كل واحد في ورقه واحده وتجاوب على هاد 3 اسئله وتحوس وتحوس وتحوس. كما قلت لكم لا دانيير فوا ما كاش حاجه تجيب سال تقول او نو فيها تعب وما نقدرش ندير كذا وما نقدرش ندير كذا، لا لا، دير وحوس وسقسي وشوف ودور باش تخرج في النتيجه تاعك. لانه اذا بديت باسكو ندير هذا المشروع باسكو فلان دار هذا المشروع وندير هذا المشروع باسكو فلانه دارت هذا المشروع وما نديرش هذا المشروع باسكو هذا ما نجحش في هذا المشروع، مستحيل هكذا المشاريع يصير. وهذا هو الشيء اللي نشوفوه الان في السوق تاعنا، انه نشوفوا نتبعوا القطع، اذا هذا نجح المشروع تاعو انا نروح نجري موراه وندير مشروع كيما ديالو، اذا هذا المشروع تاعو ما نجحش انا كذلك ما نديرش هذا المشروع لانه هو مشروع ماشي ناجح. هذا خطأ فادح يصرى في السوق الجزائري، نهضر في السوق الجزائري. حنا نتبعوا نو سافي با دير كو هذا نجح له انت راح ينجح لك، لانه ظروفه وظروفك ماشي وحده، والراس مال تاعو والراس مال ديالك ماشي واحد. وكي تقول هذا خسر سافي با دير بلي كي هذا خسر له انت راح يخسر لك وماشي راح ينجح لك. هذا خطأ فادح. دائما نقول ونكرر انه كل واحد الظروف تاعو، كل واحد لا سيتوياسيون تاعو، كل واحد المنهجيه اللي تبعها، وكل واحد كيفاش دار. واحده اخرى جانيت لما تصيب لما تسأل هذاك السؤال تاع كم من منافس في هذا المشروع، لازم تحسب إذا كان عندك عدد منافسين كبار بزاف وزي ما نقولوا 100 منافس، هنا تانيولي الفكرة. عندك 50 منافس ولازم تشوف اسكو منافسين صح مركزين روحهم في لو مارشي ولا ماشي مركزين روحهم، وشغل اللي عندهم بزاف وسي بون سلعتهم تمشي ايتو. هنا نقدروا نقولوا كذلك تقدر تنحيه. تخوازيامون اذا كان زعما 20 30 منافس وبين بين منهم اللي قوي ومنهم اللي ضعيف، هنا خذ المشروع وما تخافش، لانه دائما تقدر انت تصنع فرق صغير اللي راح يصنع فارق كبير بيناتكم. نورمالمون دوكا خلاص قعدت فكره وحده بعد ما تانولي وتسقسي وتدور، قعدت لك فكره وحده
دوكاتيك هذيك الفكره اللي قعدت لك، هذاك المشروع اللي نورمالمون هو مشروعك راح تخيروا واش دير، راح تدخل في ادق التفاصيل ديالو، التفاصيل تاع التفاصيل تاع التفاصيل. باغ اكزومبل لو كان نروحو زعما لورشه الخياطه، ندو اكزومبل تاع ورشه خياطه، اوكي مالغي انا اليمينيت لكم في الاول ورشه الخياطه. واش نقول؟ من يشو الخيط، من يشو القفالي، من يشو القماش، من يجيبوا الطابله تاع التفصال، كيفاش يخلصوا الخدامين، شحال يخلصوهم، شحال يخدم الخدام في النهار، كيفاش يسوقوا، وين يسوقوا، اسكو يديروا اون بلاتفورم ولا سور لي سيت ولا في لي ريزو ولا نحل حانوت ولا ما نحلش حانوت. لازم ندخل في التفاصيل تاع التفاصيل، نشوف الناس واش يحبوا اسكو كي ندير لهم لا ليفريزون ولا كي ما ندير لهمش لا ليفريزون. يعني هنا راح تدخل في التفاصيل تاع التفاصيل تاع التفاصيل تاع هذاك المشروع. سيتادير ندير ان ستاج براتيك نقدر ميم حتى نتوجه لي زوزين ولا لي زاتوليي اللي عندهم نفس فكره مشروع وبداو يخدموا، ونطلب منهم ستاج براتيك. بون بلا ما نقول لهم راني جاي ندير ستاج براتيك باسكو راح جاي ندير ستاج براتيك، ولا نحوس خدمه عندهم عادي ونشوف ادق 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 التفاصيل، كيفاش يديروا مع من يتخدموا، مع من يتعاملوا، كيفاش يوزعوا المنتج تاعهم، مع من يوزعوا شركات التوزيع، نشوف كامل لي ديتاي دو سويت. تربص الآراء والأسئلة والإجابة عن الأسئلة الدقيقة راح يسمح لك أنه تنشأ مشروع بطريقة ناجحة جدا. أنه هذه الحاجة الناس اللي ما يديروش لما ينوي يحلوا مشاريع ديريكتومون، يشوفوا مشروع واحد حل مشروع يروحوا يتبعوا بلا ما يديروا تحليل، بلا ما يديروا تربص آراء، بلا ما يسألوا، بلا ما يشوفوا المداخل والمخارج تاع هذا لو بروجي، بلا ما يشوفوا السلبيات والإيجابيات تاع هذا لو بروجي، يروحوا ديريكتومون هذا ربح انا نتبع معاه، هذا خسر انا ما نديروش. ابدا، انت لازم تجيب مشروعك روحك وحدك، حوس وتعب وجيب الافكار ورتبهم وترييهم وغربلهم وديري كاع اللي يلزم عليك وديري كاع اللي يلزم عليك باش تبداي قاعده جيده، باسكو سي لا باز. اذا درتو اون باز اللي تكون صحيحه وتكون كيفاش نقولوا ريجيد، سي بون راكو ضمنتو لا سويت. يعني ميم لو كان تخسروا ولا في الوسط، ماشي يعني تخسروا، تكون عندكم خساره خفيفه ولا ماشي حتى تربحوا دائما، مش حيأثر عليكم. بون كي قلت لكم ما تربحوش دائما، سيتادير الواحد كيكون في يطور في المشروع تاعو، مش دائما النجاح ما راهوش دائما حليفنا كيما يقول لك اليوم نهار بيض ونهار كحل، يعني ماشي نفول لكم للشر كومام، هذا الشيء حقيقي. يعني راح تصادفك واحد الخط لكن مش راح تأثر عليك، راح تجوز عليك ريح خفيفه وراح. السلام عليكم. حتى تسقطوا الاسئله تاع انت واش راك حاب لو كان زعما في هاد زعما باغ اكزومبل في المشروع تاع لاتولي ولا تاع الكاطو، واش هما انواع الحلويات اللي حابين تشوفوهم جديد ولا حابين نديروهم ونديروا اون ليفريزون، شفتوهم عند دوطخ باتيسي ولا عند دوطخ اوزين وما صبتوهمش وحبيتوا انهم يكونوا، حبيتوا هذيك السلعه تكون موجوده في بلادنا، هما راح يعطوك افكار يعني واحده اخرى. هذه مور ما تخير المشروع تاعك، هذاك الفكره الوحيده اللي قعدت لك. هنا تروح تسقسي هذه الاسئله، بعد ما تجاوب على كل الاسئله وخلاص وعرفت اسكو دير المشروع ولا ما ديرش، تفاليديه ولا ما تفاليديش، واش تروح دير؟ تروح دير لو بيزنس بلان ولو بيزنس موديل. لو بيزنس بلان ولو بيزنس موديل راح نخليها في لا بروشين فيديو، راح نتحدثوا عليها باذن الله. دونك ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش تابونيو وتاكتيفيو لا كلوش باش تلحق لكم لا بروشين فيديو وتعرفوا كيفاش ديروا لو بيزنس بلان ولو بيزنس موديل اللي هما خطوه اساسيه في بدايه وانطلاقه وتاسيس اي مشروع. تشاو.